يا هلا وسهلا فيكم في هذه الحلقة الجديدة، مبادرات، مسابقات، لجنة التحكيم مكونة من دلال وهلا وخالد، يعطيكم ألف عافية. فيا هلا وسهلا فيكم، وراح ننطلق بعد هذا الفاصل في أولى هذه المبادرات. المنجم عبارة عن مبادرة إنسانية تدمج ما بين الناشئة والشباب مع كبار المواطنين. شلون اليوم إحنا ندمج ما بين الفكرة أو المهارة والخبرة في خلق فكرة ريادية مجتمعية. فإحنا الحين من خلال منجم شلون آلية العمل بتكون نوع من الشراكة المجتمعية. أنا ما بجيبك بقول لك أنت كشاب اخلق لي فكرة حق كبار المواطنين، لا، الفكرة لابد تكون كعمل مشترك، كبار المواطنين بالتوازي مع الناشئة والشباب. مبادرة منجم وضحى، صح؟ عندك 90 ثانية، وبعدها راح إن شاء الله تكون لجنة التحكيم متواجدة على أساس أن هي تسألك بعض الأسئلة. تفضلي ضحى. المنجم هو عبارة عن مبادرة مجتمعية إنسانية ريادية، خلينا نقول، ندمج فيها ما بين مهارات الناشئة وخبرات كبار المواطنين. احنا مؤمنين بثقافة ان العمر مجرد رقم، سواء كان واحد صغير او كان كبير. ما يصير ان احنا نفكر في كبار المواطنين بنظرة تعاطف فقط، لا، انا استثمر فيهم لان انا بيهم اعتبرهم جزء من المجتمع. حتى الناشئة او الشباب، احنا اليوم عندنا كل شيء متوفر في العالم، ولكن في كمية فراغ وايد عودة. فليش ما نسوي حلقة وصل؟ في فجوة عمرية قاعدة تزيد سنة ورا الثانية، في عدم قدرة على التواصل بين الجيلين. هاي شيء بعد اكتشفته من بعد وفاة الوالد الله يرحمه قبل 7 شهور. بعد ما تقاعد هو عنده الإمكانية، عنده أشياء وايد يقدر يسويها، بس لأن احنا حاطين الصورة النمطية إنه هو يقعد في البيت. فعقب ما توفى اكتشفت إن أنا أبي أغير شيء في هالمجتمع. وايد كبار مواطنين ومواطنات عندهم الأفكار، يبون يندمجون ويا بقية المجتمع، فما له داعي ان احنا نحطهم في اماكن محدده، ندمجهم ويا المجتمع على اساس ان احنا نقدر نستمر بكره، احنا نقدر نقدم اكثر. يعطيك العافيه. لجنه التحكيم تفضلوا، والله يسلمكم. من يحب يبتدي؟ انا الله يسلمك، بس نوضح يمكن الفكره اكثر. الفكره ان انا ادمج الفئتين واضحه، لكن شلون؟ من خلال مشاريع، مسابقات، بحيث ان انا يكون عندي برودكت او منتج نهائي كبار المواطنين يعلمون الشباب شلون يسوونه، اي حرفه خلينا نقول. ابسط مثال مشاريع الاسر المنتجه. احنا اليوم على اساس ننافس كمشروع اسر منتجه، قطاع الاسر المنتجه تحديدا، على اساس ينافس لابد انه يكون يعني في صلب التكنولوجيا، في صلب التغيرات اللي قاعده تصير في العالم. فانا ما يصير اقدم المشروع بنفس الصوره اللي من 10 سنوات، ندخل عليها تكنولوجيا. فاحنا الحين فكرنا ليش ما نجيب الخبرات أو المهارات اللي عند الناشئة في مجال التكنولوجيا، في مجال الماركتينج، يعني كمشروع كامل شلون ابتدي فيه أطوره من خلال الأفكار الشبابية. هاي أول شيء على أساس إنه تطوير كمشاريع. الشيء الثاني أخلق نوع من التواصل. أنا كشخص صغير أقدر أتواصل ويا الكبير، ما في شيء يمنع، أقدر أوصلك إلى مشروع ينافس عالميا، مو بس على المستوى المحلي. لما تتكلمين عن مشاريع تتكلمين عن مشاريع تجاريه، مشاريع يعني بدال ما انا اسوي بزنس. يعني بس ضحى، انا بوضح كنت الفكره حتى حق المشاهدين، ان الفكره الحين انا كبير في السن، عندي فكره بزنس، عندي فكره جديده ادمجها مع الشباب، بحيث انه تصير في روح شبابيه وتكنولوجيه، بحيث ان المشروع يصير مشروعهم اثنينهم مع بعض. يعني ما انا فهمت يعني فهمت ان انت تبين تدمجين بين الكبار في السن والصغار، لكن ما فهمت هل بتكون في يعني شلون بتدمجين الآلية العمل. لأن أنت من ساعة قلتي كلمة، قلتي إن أنا في تقديمك قلتي إن أنا ترى الفكرة صار تطبيقها أسهل. فما شنو اللي هو التطبيق؟ التطبيق؟ الحين إحنا عندنا كم دور رعاية نهارية تقريبا في كل منطقة في دار. اليوم ليش ما يكون في برامج نفس مشروعي مثلا موجهة لكبار المواطنين، يمر على مراحل 3 شهور، يسوون البروتوتايب الأول مالهم، سواء كان مشروع من البداية أو مشروع موجود يتم تطويره، على أساس في النهاية يكون عندي منتج. هاي المنتج نعرضه قدام الجماهير، يشوفون إن شلون يوم دمجنا
مهارة مع الخبرة شنو اللي طلع عندي سؤال، يعني اليوم دور الرعاية النهاري موجود، موجود. زي الفئة هاي موجودة، شلون بتستقطبين فئة الشباب؟ وشلون استدامة هاي الفئة الناشئة أن هي تظل تعطي حق الشريحة اللي أنت تبي تدمجينها في المجتمع؟ اوكي. احنا يوم فكرنا في الفكرة كنا اساسا مبتدئين في فكرة دمج الشباب مع كبار المواطنين، ابتديناها قبل 10 شهور. سوينا فرق شبابية من عمر تقريبا 15 إلى 21 سنة. ابتدينا تقريبا ب60، الحين احنا نتكلم عن 150 شاب وشابة، معاهم فرق إشرافية من أكبر من 21 وفي لجان استشارية. الله يعطيكم العافيه. شكرا للجنه التحكيم. احنا سندكم. الفكره مو بالاسم بس، الاهداف اللي الراغبه في النتيجه الاخيره اللي احنا حابين من وراء المشروع دي نستأصلها. احنا المجتمع كمجتمع عربي في امكانيات وفي كوادر، لكن في بعض التعثرات اللي يواجه فيها المواطنين او بعض فئه من المجتمع اللي وده يدرس وده يتعلم بس ما عنده امكانيه الماديه انه هو يدرس فيها. احنا سندكم نوفر امان الطالب بحيث انه ما يشغل باله من الناحيه الماديه، بحيث انه يصب كل تركيزه الفكري في دراسه المحتوى الاكاديمي ليحقق نتيجه اعلى ما يمكن من تحقيقه. احنا كمجتمع بحريني بالاخص اطيب شعب واكرم شعب ويعطي ويزكي ويصدق، لكن اليوم في برنامجنا عندنا فرصه وايد كبيره ان اليوم انت الصدقه اللي بتقدمها للزكاه انت تعرف وين راح تروح، راح يكون اجرها في الآخرة، راح يكون ثمرتها في الدنيا كنمو اقتصادي بلدي في البحرين. اسم مبادرتكم صراحه جميل، تقول احنا سندكم، بنعطيكم 90 ثانيه، ومعاكم لجنه التحكيم. تفضلوا. بما أن التعليم هو أساس كل شيء في الحياة، فإحنا قررنا أن نطلع بهالفكرة اللي إن شاء الله تكون مفيدة حق المجتمع، اللي هي أن الناس تتكفل طلبة المتعثرين دراسياً. يعني مثلاً عندك طلبة متفوقين في الثانوية لكن ما عندهم الميزانية اللي تسمح لهم أن يكملون دراستهم في الجامعة. من خلال هالبرنامج أنت بتعرف أن أنت بتكفل شخص بيدرس، فأنت بتحجز مقعد دراسي حق مواطن عندك. اليوم احنا نتكلم عن نمو اقتصادي في البلد، نمو أخلاقي، نمو ثقافي، تطوير سلم صعود اقتصاد لدول. فلما أنا أحط الشباب مثلا غير مثقفين بيئة مختلفة جدا عن الشخص المثقف والمتعلم، لما أنا أزرع فيه روح التعلم والمثابرة في تطوير نفسه وتطوير ذاته، أنا واثق أن النتيجة اللي أبي أوصل لها لها ثمرة أو لها أثر كبير في المجتمع اللي احنا عايشين فيه. شكرا، يعطيكم العافيه. فعلا التعليم اساس لكثير من الامور، ومو بس اساس، هو اللبنه الاولى لاي شيء ممكن يتحقق لاي دوله ولأي كيان، خلينا نقول مش بس دوله. دلال، هلا، وخالد. انا بس بغيت استوضح يعني بسأل بعدين، بس بستوضح الحين عشان السؤال يصير زين. استيضاح، احنا سندكم بيركز على الدراسه فقط ولا على جميع انواع، خلينا نقول الغارمين، المديونين، العاجزين، الفقراء، المساكين اللي يكون، او فقط في جانب التعليم؟ في جانب التعليم. جانب التعليم. نعم. حلو. انا زين ابغى اعرف شلون احنا نقدر تفلتر ان هاي الشريحه هي متعسره وتحتاج التعليم، لان انتم فكرتكم هو عباره عن ابلكيشن. ايه، هي الله يسلمك، راح نلجا حق آلية معينه اللي هي اول شيء دخله كم، شنو البيئه الاسريه متكونه من كم، اذا كان متزوج ولا عزب ولا معين. لحظه، عشان لما تقول احنا، انتم مين؟ انتم هل تحت جهه رسميه في البلد؟ انت اليوم شو اللي بيخليني انا اليوم، عذرا دلال ادري ان السؤال سؤال بس كتكمله على اساس ندخل في بعض الامور، فهل اليوم المبادره مالتكم هذه ممكن تكون تحت مظله رسميه معينه مثلا على اساس يكون عندها الاريحيه في ان الناس تقدم لها؟ 100%. شوف يعني حتى احنا كعمل ميداني نزلناه حق الجامعات، لجأنا حق احنا بنعرف حصيله او نسبه معينه من المتعسرين، قالوا احنا بنحتاج منكم رساله رسميه عشان نفرز لكم الارقام بشكل مباشر، وطبعا موافقه الشخص نفسه. فاذا الشخص كان له نيه في التعليم او الشخص نفسه كان له نيه ان انا بتعلم، فشو اللي يمنع انك اذا انت كنت متعسر تعطيني بعض المعلومات مو الشخصيه انما هي الماديه، لان انا الحل مالك،
او انا مثلا الجهه المعنيه عشان احل المشكله اللي انت تعاني فيها عشان اوصلك حق الهدف مالك. بعد سؤال احس انه وايد بيفرق، هل مثلا الابلكيشن راح يخدم اللي يدرسون حاليا وتعسروا او اللي يبي يدرس وما عنده؟ هو بيخدم الاثنين، لان في ناس حاليا الحين تشوفي حتى المتفوقين عندهم يعطونهم خصم. زين اذا انا متفوق وحتى لو اعطوني خصم لكن انا ما بقدر اكمل، فانا بكذي من بيساعدني؟ يعني انا شنو في يدي؟ يمكن عندي يعني خلينا نقول اشكاليه معينه او شيء فكرت فيه، اكيد انتم فكرتوا فيه من قبل. فرق في خلينا نقول في الرسوم بين الجامعه المحليه والجامعه الخاصه والجامعه برا، فرق شاسع. لما مثلا انا اخليها مطلقه كذي، حتى الشخص اللي ما يقدر على رسوم برا بيقول انا بقدم في النهايه، مع انه مثلا هو كشخص ممكن يكون قادر على انه هو يدرس في جامعه محليه بالرسوم الموجوده، لكن يقول طالما ان عندي هاي الفرصه انا بقدم وادرس برا على سبيل المثال. فصار شوي كان الفكره اختلفت الحين. هو مو على الخاصه او الحكوميه، لا هو على التخصص. في جامعات توفر لك تخصصات اللي انت تحتاجها، وفي جامعات ما توفرها لك. هل فكرتوا انه يعني تربطون بعد صاحب العمل في نفس لاخر شيء؟ يعني انه مثلا انا احتاج 4 مهندسين بحرينيين احنا الله يسلمك وفي هالمجال، واحط انا احتاج هذا لين من اول ما يبتدون انا وياهم مثلا ندفع حق الجامعه وكذا كذا، ليه ما يدرسون ويشتغلون معنا؟ صح، الاولويه حق صاحب العمل. في بعض يعني احنا في العمل الميداني اللي نزلنا فيه، في احد الجامعات يسوون عندهم يوم المهن، يعرضون شركات خاصه صحيح. وحكوميه يبونها في الجامعات. لما يخلص الطالب متخرج نعرض عليه الوظائف، نروح الجامعه نفسها تطرش ايميلات على الجهات المحتاجين شنو التخصصات، والله الهندسه ولا القانون ولا كيت اللي هو يتبعون نظام المنح او نظام البعثات يعني. بالضبط. الله يعطيكم العافيه، الله مشكورين وما قصرتوا. يعني احنا سندكم فعلا، احنا سندكم، احنا ظهركم، احنا نساعدكم، ويا رب ان شاء الله يوفقكم ان شاء الله ويعطيكم الف عافيه. أبشر هي عبارة عن منصة إلكترونية تستهدف الأفراد من الأسر منتسبي المؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية، من خلالها بإمكانهم تقديم خدماتهم واللي تلبي احتياجات كل فرد من أرض البحرين الغالية. المنصة تسهم في إيجاد فرص أو مصدر دخل إضافي لهم، وتمكنهم من رفع مستوى المعيشي، وهذه تشكل صورة من روح التكافل والتكاتف بين أفراد المجتمع البحريني. فكرتها أن هي الفرد من هذه الفئة المستهدفة يقدم خدماته والمبلغ المادي المقابل لها، وبإمكان أي شخص من أفراد المجتمع الاستفادة منها. هي عبارة عن حلقة وصل بين مقدم الخدمة وبين المستفيد. طبعاً إحنا توصلنا العديد من الرسائل النصية عبر وسائل التواصل الاجتماعي تطلب منا الدعم ونشر حق شاب أو طالب مستعد إنه هو يقدم أعمال كهربائية، أو سيدة قاعدة تكفل عائلتها ومستعدة للتوصيل، وعدد كثير من الحالات. وأيضاً أنت تحتاج أن شخص يقدم لك هذه أعمال الصيانة المنزلية وأعمال زراعية، لكن ما تلقى من يقدم لك هذه المهمة أو ينجز لك إياها. فهي منصة أبشر عبارة تجمع لك بين مقدم هذه الخدمة من هذه الفئة وبين المستفيد من المجتمع البحريني. أبشر عدل، وعندنا شيخة وحنين وإيمان. الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. شكرا لوجودكم معنا، جميلة مبادرتكم، احنا عرفناها، احنا درسناها، لجنة التحكيم فصصوها يعني بالتفصيل الممل، وعشان كذي انتم اليوم في خلينا نقول ال 15 عمل التوب. الله يوفقكم ان شاء الله. 90 ثانية تبدأ الآن. حنين كنا عندك المايك؟ أي نعم. تفضلي. أبشر هي منصة إلكترونية تستهدف أفراد الأسر منتسبين للمؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية، يقدر عددهم ب 11,000 فرد، والأسر ذوي الدخل المحدود اللي تقريبا 129,000 فرد، والأسر المتعففة والأسر المنتجة كلهم ممكن يستفيدون من هذه المنصة. نتخيل مع بعض قصة سارة. سارة هي ربة منزل متزوجة وأم ل4 أطفال. الأب هو العائل الوحيد لهذه الأسرة. لما يموت الأب، رغم كل الإعانات اللي تحصلها سارة كأرملة، إلا أنها هي تحتاج مصدر دخل إضافي يعيلها ويعيل أطفالها. سارة شلون تقدر تفيد عيلتها؟ تقدر تدش منصة أبشر وتسجل بالاستمارة التسجيل، وفي حال استوفت الشروط بيتم ضمها من ضمن مقدمي الخدمة. في هالحالة عندنا صاد
طالبة أحد يوصل بنتها الجامعة، ما عندها أحد يوديها، فتقدر تدش منصة أبشر وتختار خدمة التوصيل، ومن ثم اختيار خدمة التوصيل بيطلعون لها مقدمي الخدمة، من ضمنهم كانت سارة. فسارة في هالحالة استفادت أن حصلت المردود المادي اللي تنتظره، وكذلك صاد بعد فادت غيرها وهم تأدت الخدمة اللي تبيها وشاركت في الخير. فكل الأطراف في العلاقة هني شاركوا بالخير واستفادوا. الله يعطيكم العافيه. شيخه تبين تضيفين شيء؟ اي نعم، بس انا احب اتكلم على موضوع الاستدامه. مبادره ابشر هي استكمال للمبادرات اللي تقوم بها المؤسسه الملكيه للاعمال الانسانيه، وبالاضافه الى البرامج والمبادرات التابعه لوزاره التنميه الاجتماعيه، وكذلك الجمعيات الاهليه. فيها العديد من البرامج اللي تأهل وتدرب الأفراد على أنهم ينخرطون في سوق العمل. فمنصة أبشر هي الانطلاقة الأولى لما بعد تدريب وتأهيل هؤلاء الأفراد. وصلت الفكرة، الله يعطيكم العافية. شكرا شيخة، شكرا حنين، شكرا إيمان. عجبني أسلوب الطرح، عجبني طريقة القصة، تشوف معاي وما أعرف إيش كذا، يعني جميل صراحة. أيضا هذه من الأساليب اللي احنا دائما ننص عليها، بأن دائما الشخصيات وأسلوب الطرح الأمور يلعب دور في تكوين الشخصيات وأيضا إيصال الفكرة وإيضاحها. طبعا يعطيكم العافية، فكرة راقية جميلة، والاسم أروع، يعني اسم أبشر اسم جميل يبين على العطاء. عندي سؤال بس، ذكرتي شيخة أن راح يكون تدريبهم أول، أوكي؟ فهل المنصة راح توفر التدريب، أو هل شلون راح أختار الشخص اللي أنا بدربه وبعدين بأهله وبخليه يقدم على المنصة، والله شلون هي الفكرة؟ المنصة ما راح تشمل التدريب، لأن في مبادرات عديدة. خلينا نقول على سبيل المثال نتاج تبع المؤسسة الملكية للأعمال الإنسانية، هي مؤسسة ترعى تدريب هؤلاء الأفراد. فمنصة أبشر هي الخطوة التالية. الحين احنا دربنا الفرد، الحين نساعد على أنه هو ينخرط في سوق العمل. شنو الأشياء اللي مثلا سياقة سيارة، شنو الأشياء اللي في بالكم؟ أعطونا يمكن 5 أفكار حسيتوا حلوة تقدرون توفرونها في المنصة. إيمان بتنطلق. تفضل إيمان، مساعة تبي تقولها هي أصلا. إحنا فصلنا الخدمات، إن مثلا عندنا التوصيل، خدمة التوصيل، ويندرج من خدمة التوصيل إن هل توصيل مثلا للجامعات، للمدارس، توصيل أشخاص، توصيل طلبات، غير التوصيل. وعندنا بعد خدمات منزلية مثل الصباغة. عندنا أدوات كهربائية، مثلا محتاجين كهربائي. ثالث فكرة غيرها. وعندنا بعد الحرف اليدوية. حلو. زين. وعندنا بعد كان الأشياء التعليمية، مثلا واحدة مو قادرة تساعد ولدها في شرح الدرس، في أحد في المنصة يقدر يقدم لنا هاي الخدمة ويسويها. فكرتكم حسب اللي أنا فهمته مفروض المؤسسة هي اللي تكون ديرة والطبقة كفكرة، مو أنتم كفريق أو فريق متطوع وغيره، صحيح؟ نعم. على اساس نحن نضمن الاستمراريه. فهل انتم بتعطونهم الفكره ولا يعني خلينا انت الحين ربطتيها بمؤسسه، شكرا على السؤال، ربطتوها بمؤسسه، فهل تبون انتم اليوم بتدخلون كفريق العمل اللي بيحقق الاستمراريه في هاي الموضوع، ولا بتقولون هاي الفكره فكرتكم والله يعطيكم خير وننتقل احنا حق فكره ثانيه؟ يعني لو في اي حاجه ان احنا نكون نبادر ان نقدم اي مساعده تخص المنصه، بالعكس هو شيء يعني يفرحنا ويسعدنا، ولو كانت المؤسسه بتاخذها بالعكس يعني هو بعد شيء يفرحنا ويسعدنا. شنو اللي ممكن يخلي فكرتكم ما تنجح؟ ما تنجح؟ ايه سويتم ريفرس سايكولوجي انت الحين سويته. ليش هشام؟ ترى لان بس النسوان تسالهم اسئله صعبه، ريايل خليتهم اشوف. ليش؟ لان الفكره المتكامله لا إجابة شلون بتنجح، بس شلون يعني شنو الإعاقات اللي يمكن يعني تجيكم؟ ضروري بس أوضح، لأن الفكرة واضح أنهم فكروا في كل الجوانب، فلما كذي تسوين الشوك مرة واحدة فكر شلون بفشل، يفكرون فيها شو ما فكروا فيها من قبل. لكن احنا دائما نقول في البزنس احنا يعني يو اكسبكت ذا ورست بس يو دو يور بيست مثل ما يقولون. إذا ما تسوقت حق الفكرة بشكل صحيح ممكن ما تنجح. حلو. بالإضافة إلى مشاركة الأفراد، احنا وايد مهم عندنا أن يكون في أفراد بالفعل يسجلون في المنصة. صح. فإذا احنا ما كسبناهم معناته المشروع ما راح يستمر يعني. بس سؤال أخير بالنسبة حق الأسعار، يعني هل أنتم في بالكم أن تحطون أنتم اللي هم صاحبين الفكرة تحطون رينج معين حق الأسعار، والله مقدم الفكرة هو بيحط سعره؟ هذه سؤال. هو مقدم الخدمة هو اللي بيحط الأسعار بما يتناسب مع أسعار السوق.
يعني مثلا إذا كان عندنا خدمة توصيل فمعروف مثلا من منطقة مثلا المحرق للرفاع كمندوب مثلا دينارين أو 3 دينار، فيحسبها حسب يعني متطلبات السوق. موجود يعني في السوق. حلو. الله يعطيكم العافية، شكرا جزيلا. فكرة فعلا جميلة، اسمها أيضا أجمل للأمانة، فالله يوفقكم إن شاء الله. إلى هنا أعزائنا المتابعين طبعا نكون وصلنا لختام حلقتنا لهذه اليوم. شفنا مبادرات جميلة، شفنا مبادرات فعلا تطوعية وإنسانية وأيضا قد تكون مادية، ولكن في جوهرها عملية الخدمة المجتمعية أساس، والأعمال الإنسانية أيضا أساس. فيعطيكم ألف عافية، نلقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله مع مبادرات غيرها. يعطيكم ألف عافية، السلام عليكم ورحمة الله.